Calculer x moins 1 fois x plus 1. يقدروا يقولوا لينا calculer ولا développer، بحال بحال، نفس الحاجه. دابا شنو قلنا في les vidéos اللي قبل؟ قلنا ملي كيعطيونا expression mathématique بحال هذا، اول حاجة كنديرو هي كنشوفوا l'expression اللي عطاونا كي داير. دابا هاد l'expression هذا الا شفنا فيه مزيان، غادي نلقاو بلي هاد l'expression هذا، هاد التعبير هذا، بحال هاد التعبير هذا، بحال بحال. فاش كيختلفوا في الاشارات. عندك هنايا ال moins وهنايا ال plus. مزيان. وإلا تفكرنا غير شي شويه، غادي نلقاو بلي هاد l'expression هذا كيشبه لواحد l'identité remarquable اللي هي a ناقص b fois a زائد b اللي كتساوي a au carré moins b au carré. كنكتبوها هنايا. مزيان. دابا حنايا علاش كتبنا هنايا هاد l'identité remarquable هنايا؟ علاش كتبناها؟ حيتاش لقينا بلي هاد l'expression هذا كيساوي هاد l'expression اللي عطاونا، اللي قالوا لينا نحسبو، ياك؟ وحنايا كتبناها باش تعاوننا في الحساب، حيتاش قالوا لينا منين يكون عندكم expression بحال هكا، راه ال résultat final، النتيجة النهائيه، كتكون على شكل a au carré moins b au carré. مزيان. دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو نقلبو على شنو هي a في هاد l'expression هذا وشنو هي b في هاد l'expression هذا. مزيان. دابا غادي نمشيو بشوية علينا. عندنا هنايا plus، ها هي plus. مزيان. هذه اللي à droite سميتها b، b يعني ها plus à droite واحد. كنكتبو هنا، تنجيو لهنا تنكتبو واحد. مزيان. كنجيو كنشوفو à gauche، à gauche ديال ال plus هو x. كنجيو كنكتبو هنايا a كتساوي x. مزيان. دابا حنا لقينا a ولقينا b. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبو a au carré. a au carré هي a fois a. وشنو قلنا؟ قلنا a هي x، alors هي x fois x. x fois x شحال هي؟ هي x à la puissance 2. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبو b au carré. b au carré هي b fois b. وشحال قلنا b كتساوي؟ b قلنا كتساوي واحد، يعني 1 fois 1، و 1 fois 1 c'est 1. واحد في واحد هي واحد. مزيان. دابا حنا لقينا a au carré، لقينا b au carré. مزيان. وقالوا لينا les mathématiciens منين يكون عندكم expression بحال هكا، ال résultat ها كيفاش كتكون. حتى حنا نفس الحاجة غادي نديرو، غادي ناخدو a au carré، كنحطوها اللي هي ها هي دي، اللي هي x carré moins، تنكتبو moins b carré. b carré حنايا حسبناها اللي هي واحد. مزيان. وهنا كنكونو خدمنا، وهنا كنكونو calculينا x ناقص واحد في x plus 1 اللي هي x au carré moins 1. وهاد l'expression هذا ما يمكنش نجمعوه. علاش؟ حيتاش x au carré ماشي بحال x au carré ماشي بحال 1. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like and subscribe.